Franchement, c'est une bonne ambiance. On s'entend bien. Il y a une bonne cohésion dans le groupe. Et pour le prochain match, je pense et j'espère qu'on va le gagner. Inch'Allah, ça va être un bon match. Il va être très important pour le classement dans la poule. On espère arriver premier de la poule. C'est très très important pour le reste de la compétition. المقابلة كانت مزيانة، الأجواء كان لامبيونس كاينة، الدراري كاملين واعين بالمسؤولية اللي عليهم الماتش الجاي. كيف ما شاف الجميع الخصم ديال المقابلة ديال غانا كان واقف مزيان، لقينا صعوبة في باش نسجلوا، ولكن الدراري قاموا بداكشي اللي عليهم، وإن شاء الله كنوعدوا المغاربة أننا نتأهلوا، إن شاء الله نجيبوا لاكوب ما نرجعوش بدينا خاويين إن شاء الله. الدراري راه عارفين داكشي اللي عليهم، غندخلو ان شاء الله نتقاتلو، وكمال على الله.